السلام عليكم خوتي، اليوم غادي نوريكم كيفاش ديكلاريو une procédure، كيفاش تعيطوا لها، كذلك بالنسبة لل fonction، وش هو الفرق ما بيناتهم. Une procédure هو واحد un sous-programme qui n'a pas de retour، mais la fonction qui a un retour. يعني الفرق ما بيناتهم غير la fonction كتروتورني لنا شي حاجه، la procédure ما كتروتورني لنا والو. اي fonction تشوفو فيها retour راها fonction، ما فيهاش retour راها procédure. Donc مثال، هنا عندنا fonction principale اللي هي ال main، كاملين كتعرفوها. علاش عيطنا لها fonction؟ لان فيها ال retour. شنو كتروتورني لنا؟ واحد l'entier. باش عرفتو انا entier؟ كيكون ال type ديالو قبل la fonction، قبل السمية ديال la fonction، int. لو كان كانت كتروتورني لنا float مثلا، غادي نديكلاري هنا float ونجي هنا ندير float. كذلك بالنسبة ل char. كيفاش نديكلاري procédure؟ اول حاجة كنكتب void، السمية ديال la procédure. غادي ندير هنا واحد المثال بسيط ديال مثلا نطبع عليه هاد la procédure السلام. كيفاش ندير نجي نعيط لها؟ نمشي la fonction principale، غادي نكتب juste السمية ديالها procédure، ما نكتب لا print لا والو. علاش؟ لحقاش déjà في وسط هاد la procédure راه عندنا هنايا print، غادي تجي تيكزيكوتي لنا ال contenu ديال هاد la procédure. Donc طبعت لي السلام اللي كاين في وسط هاد الكود، اللي كاين في وسط ال procédure كتيكزيكوتيه. غادي نجيو نشوفو نفس المثال بالنسبة لل fonction. Fonction قلنا كتروتورني، donc اول حاجة خصني نديكلاري le type. Le type ديال السلام هو char، والناس اللي قارية الدرس ديال chaîne de caractères راه معروف بلي طابلو. عندي جوج حلول، يا نديكلاريه طابلو يا نديكلاريه pointeur. ندير السمية ديال ال fonction، ندير ال return ديالي. واش تا غادي تروتورنو لي؟ السلام. من نبغي نعيط لها هنا، ما غاديش دير السمية ديال la procédure كيما درت في المثال الاول، لحقاش المثال الاول راه déjà فيه print، المثال الجوج ما كاينش print، فغادي تروتورني غير واحد الكلمه. خصني ضروري انا نكتب هنا print، غادي تطبع لي portion واحد chaîne de caractères. اكثر من caractère غادي ندير S، عندي caractère واحد ندير C. Donc ونكتب السمية ديال la fonction كيف ما راني مديكلاريها. في هاد الحالة غادي تطبع لي السلام كيف ما عندي هنايا في fonction. Donc قبض لي، مشى لهاد la fonction لقاها كتروتورني السلام، رجع لي السلام هنايا. غادي نشوفو مثال اخر بالنسبة للمثال مثلا ديال la somme. بالنسبة من يكونوا عندنا des paramètres d'entrée، مثلا غادي نعتبرو هاد la procédure غادي تحسب لي la somme ديال جوج اعداد يعطيهمني l'utilisateur. من نجي نديكلاري les paramètres d'entrée، غادي ندير le type مثلا a، عندي واحد variable الاول غادي يدخلو int، variable الجوج حتى هو int يكون b. واش غادي يوقع هنا؟ Print غادي يطبع لي مثلا la somme est، وكي غادي تكون la somme entier، donc غادي ندير pourcentage i virgule a plus b. في هاد الحالة هاد la procédure غادي تقبض واحد جوج ديال les paramètres وغادي تطبع لي la somme كيف ما راه عندي في هاد الكود هذا. من نجي نعيط لها، قلنا كنعيطو غير السمية ديالها ونشوف واش عندها des paramètres d'entrée ولا ما عندهاش. عندها، donc غادي نعطيها ال a، ال a مثلا غادي نعطيها 2، ال b غادي نعطيها 6، la somme خصها تكون 8. Donc في هاد الحالة دار لي la somme est 8، حسب لي ال a زائد b. ال a راها في هاد المثال 2، ال b راها 6. غادي نجيو نشوفو عاوتاني نفس المثال بالنسبة لل fonction. ال fonction الا جيت نحسب la somme وكانت عندي la somme entier، غادي ندير entier يعني int، ترجع لي int. ندير les paramètres d'entrée ديالي عادي بحال ال procédure int b، نجي ندير هنايا direct return a plus b. كي ندير نعيط لها، ما غاديش نعيط لها بحال هكذا fonction، ندير les paramètres مثلا 2 9 مثلا، لان هنا غادي تطلع لي المسائل خاوية، قلنا ما كاينش print هنا، ما غادي تطلع لي حتى شي حاجة. خصني ضروري نديرها في وسط واحد. La fonction printf. هاد la fonction مثلا غادي تكتب لي la somme est، وغادي دير لي كي غادي تكون la somme entière، ندير pourcentage i virgule ونكتب la fonction ديالي. هاد la fonction راسها غادي تروتورني لي la somme في وسط هاد ال pourcentage i، donc ال résultat ديال هاد la fonction ولا ال retour ديال هاد ال fonction غادي يتستوكا في هاد ال pourcentage i. خصها ترجع لي la somme est 11. في هاد الحالة جمعت لي 2 زائد 9. Donc الا ما كيبان لي راها مفهومة. درنا مثال procédure avec paramètre d'entrée، fonction avec paramètre d'entrée، donc باين الفرق ما بيناتهم. واللي ما فهمش شي حاجة ممكن يطرح التساؤلات ديالو تحت في les commentaires، غادي نجاوبو باش ما كان. الله يوفق.